سبحان الله، انظر إلى هذا الطائر وكأنه حمل مظلة تقيه من حرارة الشمس ومن أشعة الشمس. سبحان الله العظيم، من علمه؟ من قال له افعل هذا؟ الذي خلق كل شيء ثم هدى. سبحان الله، انظر إلى هذا الطائر وكأنه حمل مظلة تقيه من حرارة الشمس ومن أشعة الشمس. سبحان الله العظيم، من علمه؟ من قال له افعل هذا؟ الذي خلق كل شيء ثم هدى.